السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم خرجت واحد الخريجة على البحر وبغيت نشاركها معكم. نتمنى تعجبكم هذه الخريجة. تبارك الله البحر زوين هادي. كاين هنا واحد المنظر غزال. هما هنا هاد اليخت دوك الباطويات الصغار، يعني هنايا داكشي زوين. مع العشيه كيكون الجو زوين، يعني ما كتكونش الدنيا عامره بزاف. سمحوا لي على حسب الصوت ديالي، راني شويه مريضه، الله يحفظكم. ونتمنى تعجبكم هذه الخريجه. الباطويات الصغار كاين كتار، تبارك الله ما شاء الله. يعني غير هاد النهار بالعشيه راه شويه الدنيا هنايا خاويه، اما السبت والحد كتكون هنايا الدنيا عامره تبارك الله. هادي هنا غير بلاصه اليخت، غير على حساب هاد الباطويات الصغار. هنا دايرينها غير على حساب الباطويات الصغار هادو. هادشي اللي كاين. شكرا بزاف بزاف على الناس اللي كتبوا لي تعاليق زوينه وكيدعموني وكيقولوا لي هضرات زوينين. كنشكركم بزاف بزاف، ونتمنى النجاح للجميع، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، هذه الخرجه نتمنى تعجبكم. منظر غزال ما شاء الله. والله لما كيجي للبحر هنا كيفوج. ها هما هنايا، هما الناس. كاين اللي كيمشي في اللي دابا كيدخل للخت ديالو، كل واحد وكيفاش. غير من اليوم ماشي السبت والحد يعني خاوي، ودابا العشيه يعني راه عندنا حنا هنايا شي 8 هكا، يعني مشات الشمس. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هيا الشمس هنايا بدات كتمشي بحال الشكل ديال الغروب، جاي هذا المنظر زوين. ما شاء الله.
وصراحة منظر غزال، واحد الجو، واحد الهواء كيصوت زوين تبارك الله. هو تبارك الله هنايا البحر هنايا خاوي دابا صافي، يعني راه فايت المغرب. لما خرجت هنايا بكري حتى برد الحال عاد خرجت كما وريت لكم هذوك قبيله، دوك اليخت، دوك الباطويات الصغار. ها هو واحد الباطو تبارك الله هو هنا في البحر، منظر غزال تبارك الله والله، بحر زوين. خرجت وليداتي هكا وخرجت شويه للبحر وصافي. بعد ما يبدل الجو عاوتاني ديال الدار شويه يخرج يفوج. ها هو تبارك الله البحر هادي. دابا ملي كيمشيو الناس كيجيو الناس اللي كيصيدوها، ماشي ناس هنايا ما بداو هنا باش كيجيو وقيلا يصيدوا هنايا، يبانوا اللي كيصايبوا السنارات باش كيصيدوا. ابراهيم سهل هو داك الباطو مشى. أصوات الأمواج. وبالنهار كيكون عامر هذا البحر، بالنهار كيكونوا الناس بالاخص السبت والحد كيكون هاد البلاصه ما تقدريش تصوري ولا، يعني كيكون داكشي كلشي الناس بزاف. دابا الناس ما كاينينش بزاف.
قليل الناس. يلا السلام عليكم، نتمنى يعجبكم هاد الجوله اللي درت معكم في البحر، نتمنى تعجبكم، وما تنساونيش باللايكات وبارطاجيو لي الفيديوهات ديالي. يلا السلام عليكم.